السلام عليكم واهلا بيكم مره تانية في فيديو جديد. ازيكم يا شباب؟ اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا بخير دايما يا رب. وفيديو النهارده هكلمكم فيه عن احدث تكييفات كارير، وهو كارير التيماكس انفرتر بارد ساخن. والتكييف ده موديل 2021 ويعتبر الموديل الجديد او المعدل لموديل السنه اللي فاتت المشهور جدا الكارير اوبتيماكس انفرتر. وهقول لك طبعا على الاختلافات بينهم وهل اذا كان يستاهل فرق الفلوس اللي هيدفع فيه ولا لا. بس عايز اقول لكم الاول بسرعه ان انا رجعت اعمل فيديوهات تاني على اكونت تيك توك، لاني كنت بقالي فتره كبيره من ساعه ما عملت الاكونت ده مش بستخدمه. فاكتبوا لي في التعليقات اذا كنتم بتستخدموا تيك توك ولا لا، وهل تحبوا اختصر لكم الفيديوهات اللي عملتها قبل كده وانزلها عليه، ولا في مواضيع تانية معينه تحبوا ان انا اعمل عنها فيديوهات قصيره، ولا ايه رايكم بالظبط؟ وكمان كل المشاهدين اللي من مصر تحديدا اللي ما استخدمتش تطبيق تيك توك قبل كده، دلوقتي لو حملت التطبيق من رابط الدعوه اللي سايبه لك في صندوق وصف الفيديو هيوصل لك 10 جنيه هديه في رصيدك، لان في حمله دعايه اكتشفتها قويه جدا من تيك توك عاملاها في مصر تحديدا تقدر من خلالها انك تكسب فلوس من غير ما تعمل فيديوهات، عن طريق انك تبعت دعوه لاصحابك اللي ما استخدمتش تيك توك قبل كده، او عن طريق مشاهده الفيديوهات. وخد بالك ان الموضوع ما يستهانش بيه، لان دعوه صديق واحده ممكن تكسبك اكتر من 200 جنيه غير ال 10 جنيه اللي انت كسبتها من استقبال دعوتي دلوقتي. فقلت اعرفكم برضو علشان الكل يستفيد بوقته بدل ما يضيع في الفرجه بدون اي عائد. والموضوع ده انا جربته بالفعل على تليفون واحد صاحبي، ولقيت ان هو حقيقي مش مجرد كلام. وبالفعل الاكونت بتاعي دلوقتي بقى فيه 291 جنيه اقدر احولهم على حسابي في البنك في اي وقت. بس اعمل زي ما بقولك بالظبط، ودوس على رابط الدعوه اللي في صندوق وصف الفيديو، هيفتح معاك الصفحه بتاعه موقع تيك توك. هتلاقي مكتوب ان اشرف تيك توك قام بدعوتك لتحميل تطبيق تيك توك. هتدوس على نسخ الرمز بتاع الدعوه، وهتلاقي ان فوق في كلمه بتاعت تم النسخ بنجاح ظهرت لك. وبعدين هتدوس على تنزيل تيك توك، هيفتح معاك الابل ستور او البلاي ستور حسب التليفون بتاعك. هتحمل التطبيق وتفتحه وتدوس على العلامه بتاعت مي او انا، وهتدخل على الصفحه بتاعت الملف الشخصي بتاعك. هتعمل تسجيل وتختار بقى اذا كنت هتسجل بحساب الفيسبوك بتاعك ولا بحساب جديد. انا عن نفسي صاحبي سجل بالحساب بتاع الفيسبوك بتاعه. هتملى بعد كده البيانات العاديه زي تاريخ الميلاد بقى واليوزر نيم، وهتلاقي التطبيق فتح معاك بعد كده، وفي البانر بتاع الاعلان بتاع حمله الدعايه. هتقوم دايس على العلامه بتاعت مي من تحت مره تانية علشان تدخل على الملف الشخصي بتاعك، وبعدين تدوس على العلامه بتاعت الكوين او العمله الذهبيه اللي في الصفحه من فوق. هيقول لك ان يجب عمرك ان هو ما يقلش عن 21 سنه، وبعدين هتدوس متابعه، فهيقول لك بعد كده اهلا بيك لقد تلقيت 30,000 نقطه اضافيه كمستخدم جديد. هتدوس على التحقق من الرصيد، هتلاقي ان في فعلا 30,000 نقطة نزلوا في الحساب بتاعك. واخر واهم خطوة انك تنزل تحت عند ادخل رمز الدعوة لتربح ما يصل ل 70,000 نقطة، وتقوم عامل لصق او بيست للكود اللي انت نسخته في الاول. وتدوس بعد كده تأكيد وتكتب رقم تليفونك ورمز التأكيد اللي هيتبعت لك في رسالة. وهتلاقي بعد كده ان هو بيقول لك تهانينا لقد ربحت 70,000 نقطة. ولو بصيت على الرصيد بتاعك بعد كده هتلاقي ان بقى فيه 100,000 نقطة. ولو دوست على الكلمة بتاعت سحب هتلاقي ان رصيدك بقى فيه 10 جنيه تقدر تشحن بيهم تليفونك، سواء اذا كان فودافون او اتصالات. ولو رصيدك زاد شوية تقدر بعد كده انك تشتري بيه اي حاجة من موقع نون. ولو الفلوس زادت اكتر تقدر انك تحول الرصيد ده على حسابك في البنك. وفي اخر الصفحة تحت هتلاقي الشروط والاحكام، ادخل برضو بص عليها علشان تعرف التفاصيل اكتر، وتعرف انت ازاي بتتحاسب على النقط والمدد بتاعت المشاهدة قد ايه. وعلشان انت بقى تكسب نقط من دعوة اصحابك وتكسب اصحابك زي ما كسبت دلوقتي، فانت بكل سهولة هتبعت الدعوة من عند كلمة دعوة وتختار التطبيق اللي انت عايز تبعت عليه الدعوة بتاعتك. واتمنى لك مشاهدة ممتعة، وطبعا شجع المحتوى الهادف بالفرجة عليه، والمحتوى الغير هادف ما توقفش عنده كتير. وسعر كارير التيماكس 1.5 حصان على موقع شركة ميراكو هو 10,450 جنيه، والاوبتيماكس سعره 10,140 جنيه، فالفرق بينهم مش كبير قوي. وعلشان تعرف هل فرق الفلوس الزيادة ده يستاهل فعلا ولا لا، يبقى لازم انك تبص على الكتالوجات بتاعة التكييفين وتشوف المواصفات الفنية لكل تكييف علشان تحكم بنفسك اي تكييف فيهم الانسب ليك. وتقدر في اي وقت انك تجيب الكتالوجات بتاعة التكييفين من على موقع شركة ميراكو. طبعا تكييف كارير التيماكس موديل 2021 والاوبتيماكس موديل 2020 زي ما قلت في بدايه الفيديو، والتكييفين بارد ساخن، ولكن الالتيماكس نزل السنه دي سوق المستهلك بقوه ال1.5 حصان فقط، ولذلك هقارنه بموديل ال1.5 حصان برضو من اوبتيماكس اللي طبعا موجود منه 2 وربع و3 حصان. وهتلاقي فيديو مراجعه مفصله ليهم، هسيب لك اللينك بتاعه في اول تعليق، وبرضه هتلاقي في الفيديو معلومات عن شركه كارير ومايديا لو ما كنتش تعرفهم او اول مره تسمع عنهم. ودلوقتي انت قدامك كتالوج تكييف كارير التيماكس على اليمين وكارير اوبتيماكس على الشمال، ودي اخر صفحة في الكتالوجين المكتوب فيها المواصفات الفنية. واول حاجة هتلاقيها مكتوبة ان الجهازين تبريد وتدفئة، وتحتها رقم موديل الجهاز العام. بس خد بالك ان اجهزة التكييف بيكون ليها 3 ارقام، رقم الموديل العام وتحته رقم موديل الوحدة الداخلية وبعدين رقم موديل الوحدة الخارجية. والافضل انك تحتفظ برقم موديل الوحدة الداخلية والخارجية عندك في اي نوت، علشان وانت بتستلم التكييف تتأكد ان هي دي الارقام اللي على الوحدتين اللي عندك، تحسبا لأي خطأ ممكن يحصل أثناء عملية شحن التكييف من المخازن،
لان بتحصل كتير ان يجيلك وحده داخليه او خارجيه بتاعت موديل تاني، وغالبا محدش هيكتشف الغلطه دي لو انت ما خدتش بالك منها غير ساعه ما الفني هيجي يركب لك التكييف. فبدل تضييع الوقت اتاكد انت بنفسك احسن ان كل حاجه صح وتمام. وركز بقى معايا في الكلام اللي جاي علشان فيه ارقام كتير وتلخبط. لانك لو بصيت على السعه الحراريه لموديل التيماكس هتلاقي السعه القصوى 12100 بي تي يو في الساعه، او واو ح ب اختصار لوحدة حرارة بريطانية في الساعة. والساعة المقننة 12000 والأدنى 5200 بي تي يو. وفي الخانة اللي تحتها بتاعة الاستهلاك الكهربائي للتبريد هتلاقي القصوى 1492 واط في الساعة، والمقننة 1091 والأدنى 231 واط. لكن موديل الأوبتيماكس هتلاقي السعة الحرارية القصوى 11800 بي تي يو، يعني أقل 200 وحدة من الألتيماكس. والمقننة زي بعض 12000 والأدنى 5085 بي تي يو، يعني أقل 115 وحدة. وهتلاقي بعد كده استهلاك الكهرباء للتبريد 1477 واط، يعني استهلاك كهرباء أقل عشان قوة التبريد القصوى أقل، ودي حاجة منطقية. ولكن الاستهلاك الأدنى 1107 واط، يعني بيستهلك كهرباء أكتر من موديل الألتيماكس، وفي نفس الوقت بيطلع نفس عدد الوحدات ال 12000. وبعد كده الاستهلاك الأدنى 247 واط في الساعة، يعني برضو بيستهلك كهرباء أكتر على الرغم من إن قوة تبريده الأدنى أقل من قدرة الألتيماكس. يعني ملخص الكلام ده إن التكييف الألتيماكس موفر في استهلاك الكهرباء عن الأوبتيماكس، ودي أول ميزة. وطبعا التكييف الانفرتر بيكون ليه 3 قياسات علشان متغير السرعة وبيعتمد على درجة الحرارة، والموضوع ده اتكلمت فيه برضو بشكل مفصل أكتر في الفيديوهات اللي سايبها لك في أول تعليق، فممكن تتفرج عليها لو عايز معلومات أكتر عن الموضوع ده. ولو بصيت بعد كده على نسبة كفاءة الطاقة المقيمة للتبريد اللي هي ال WEER أو ال Weighted Energy Efficiency Ratio، هتلاقي إن الألتيماكس 18.35 والأوبتيماكس 17. ودي تاني معلومة تؤكد لك إن الألتيماكس الجديد موفر أكتر في الكهرباء، لأن كل ما رقم ال WEER بيزيد ده معناه إن الجهاز موفر أكتر في استهلاك الطاقة. وده الرقم اللي بيكون مكتوب على بطاقة استهلاك الطاقة اللي بتكون موجودة على الجهاز وبتحدد التصنيف بتاعه. وكل ما الرقم ده بيزيد الجهاز بياخد تصنيف أعلى في كفاءة استهلاك الطاقة. وزي ما انت شايف ان بطاقة موديل الالتيماكس اللي على اليمين التكييف واخد تصنيف A5 بلس، وعلى الشمال موديل الاوبتيماكس تصنيفه A4 بلس مش 5. بعد كده لو بصيت على السعة الحرارية للتدفئة هتلاقي ان الالتيماكس اقوى من الاوبتيماكس، ولكن بيستهلك كهرباء اكتر من الاوبتيماكس. بعد كده في مواصفات الوحدة الداخلية هتلاقي معدل تدفق الهواء، وبيكون برضو 3 سرعات. وده بيفيدك في انك تعرف المعدل اللي الهواء هيتغير بيه في الغرفة كم مرة في الساعة او في الدقيقة. والسرعة العالية في الالتيماكس 560 متر مكعب في الساعة، وفي اوبتيماكس 520 متر مكعب في الساعة، يعني الالتيماكس اسرع 40 متر مكعب في الساعة. والحركة دي تقدر تعتبرها ميزة في الالتيماكس، لانك هتستفيد منها اول ما تشغل التكييف. هتحس ان الالتيماكس بيبرد الغرفة اسرع من الاوبتيماكس في اول ساعة لما بتكون الغرفة حر جدا. لكن بعد كده لما التكييفين اشتغلوا على السرعة المتوسطة والمنخفضة هتلاحظ ان الاوبتيماكس احسن. وعلى الرغم من انك ممكن تعتبر ان دي ميزة وعيب في نفس الوقت في الالتيماكس، لانه هيكون احسن من الاوبتيماكس في اول ساعة، وبعد كده الاوبتيماكس هيبقى احسن. لكن ده هتستفيد منه في النقطة اللي بعد كده، وهي مستوى ضغط الصوت اللي هتلاقي فيه 4 قياسات في الالتيماكس و3 بس في الاوبتيماكس. وده بسبب ان الالتيماكس فيه ميزة مش موجودة في الاوبتيماكس، وهي التشغيل الصامت او السايلنت مود. وهتلاحظ ان دايما النتيجة اقل في الالتيماكس في السرعات المختلفة، وده معناه ان صوته اوطى من الاوبتيماكس. فهم قللوا شوية من قوة تدفق الهواء في السرعات المنخفضة والمتوسطة في مقابل ان صوته يكون اوطى شوية. وده في رأيي تفكير ذكي جدا في موديل الالتيماكس الجديد، ان هو اهتم انه يبرد لك المكان اسرع في اول ساعة حتى لو صوته اعلى سنة بسيطة، في مقابل انه بعد كده يبقى صوته اوطى وما تحسش بيه وهو شغال طول اليوم. لان الاوضه في كل الاحوال هتبقى ساعت وانت مش هتحس بفرق تدفق الهواء ده في حاجه. هتلاقي بعد كده في مواصفات الوحده الخارجيه التكييفين نفس الكمبريسور، مفيش اي اختلافات، انفرتر دوراني او سنجل انفرتر، ونفس الفريون ال R410A، ونفس مستوى ضغط الصوت تقريبا في الوحده الخارجيه. وده بالنسبه للمواصفات الفنيه. هتلاقي بعد كده مجموعه مميزات او اوبشنز جديده في الالتيماكس، اهمهم ان الريموت تصميمه اتغير وشكله بقى احسن بكتير من ريموت الاوبتيماكس. وكمان تم تزويده بالسمارت اي او سنسور الحركة، والسنسور ده بيحس انك موجود في المكان، ولو سبت المكان 30 دقيقة التكييف اوتوماتيك بيشتغل على السرعة المنخفضة علشان يقلل استهلاك الكهرباء. واول ما بترجع المكان تاني بيرجع يشتغل على السرعة اللي انت ظبطه عليها. يعني لو انت بتشتري تكييف 1.5 حصان تحديدا ومحتار ما بين موديل الالتيماكس الجديد والاوبتيماكس القديم، فاكيد الالتيماكس الجديد هيبقى احسن لك ويستاهل فعلا فرق الفلوس الزيادة اللي هتدفعها فيه. ودلوقتي يا ريت ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتتابعني على اكونت التيك توك من اللينك اللي في الديسكريبشن بوكس، واشترك في القناة لو مش مشترك، ونتقابل في فيديو جديد ان شاء الله. سلام.